الكرام، وصلت عندنا الكوستمات القطعتين، قميص الجيسيكا زائد البنطلون، قطعتين عند الفانوس بغداد الجديدة. هذا بنطلونه، بنطلون سكوبا زائد قميص جيسيكا، قماش جيسيكا بارد. هذا موديل قطعتين يم الفانوس. هذا موديل، هذا اللون الأول، هذا اللون الثاني، هذا الأسود، هذا البنفسجي، هذا بيجي مالته، والقياسات تبدي من 40 لحد ال 48، 40 ل 48 قياسات، 40 ل 48. بعد الوان.